Et après 13 ans d'expérience au Maroc, j'ai vu l'offre d'emploi affichée sur Internet. J'ai postulé sur place. Après un jour, il y a Monsieur Bonnet, le propriétaire de la boulangerie-pâtisserie. Il m'a appelé, il m'a dit voilà Rachid, j'ai besoin de vous. Je lui dis ok, avec plaisir Monsieur Bonnet. Il a commencé avec moi les démarches pour obtenir mon permis de travail temporaire. يا العربة كتير لا مرحبا بكم كاملين. الا كنتي اول مره تشوف القناه ديالي حاول تابونا باش دائما يوصلك الجديد. الا كنتي ديجا ابوني مرحبا بك عاوتاني، ما تنساناش من الكومونتير واللايك كما تتعودني باش دائما يكون جديد ان شاء الله. مرحبا بكم كاملين الدراري. اليوم غنشرح لكم واحد الطريقه شويه ديفيرونت على كوم دابيتود، واحد الطريقه اللي تخليكم تمشيو تقلبوا على شركات اللي مختصه واللي تجيب اجانب لكندا. دونك كما تعرفوا كما نشرح لكم دونك سون بلو تاردي تعرفوا كاملين كيبيك كونتايت بزاف الناس اللي تشاركوا في هاد لي زيفينمون ديال كيبيك كونتايت اللي تجيبوا المهاجرين من خارج كندا. دونك كما تيبان لكم هنايا قالك ديبي مارس 2008 هما تيديروا لو ريكروتمون ان انترناسيونال، يجيبوا بزاف تاع لي ستوديون بزاف تاع لي ترافايور باش يبقاو في كيبيك دون توت لي ريجيون دو كيبيك. منهم تقريبا 6451 travailleurs qualifiés embauchés, منهم 827 étudiants puis internationaux recrutés, soit plus de 23 000 nouveaux arrivants dans la grande région du Québec, incluant les conjoints et les enfants. Donc 23 000 personnes qui jettent à travers Québec en tête, incluant Drari ou Yalatou. Donc voilà, donc c'est des grands chiffres quand même. Donc على اساس هاد المنطلق هذا فكرت في واحد الطريقه اللي شويه ان بو ديفيرونت باش نمشي نشوف لي ستاتيستيك وهذا ديال هاد ليفينمون هذا. بقيت نبحث ويطيح لي واحد الفكره على اساس بان نقدر نقلب على واحد نستعمل واحد لافورماسيون اللي هما يلون بارطاجي بوبليكمون باش نقدر نمشي نقلب على دي ترافايور اللي يقدروا يجيبوني تنهضر على مثلا اللي كنت اللي تتفرج فيه دابا اللي مهتم بالهجره الى كندا، اما انا ديجا في كندا دونك اللي يقدروا يجيبوكم. دونك لي ريزولطا دو نو جورني مثلا الا شفت 2020 غادي ندخل لهنايا نشوف لي ريزولطا ديال لي جورني دو ريكروتمون. كما تيبان لكم هنا تقريبا غتلقاو مجموعه ديال لي جورني د كيبيك اللي دازو موريسي مثلا في لا فرانس في كيبيك في لا كولومبي كاع الدول اللي دازو فيهم هاد لي زيفينمون. الا مشيت مثلا لا تونيزي غادي نشوف شحال من شركه بارتيسيبي في هاد ليفينمون ديالهم، تقريبا شي 17 شركه اللي كانت حاضره في هاد لي جورني د كيبيك. منهم شونتي دافي، منهم فارمالاب، منهم بلاستيك باك. داكوغ دونك هما واحد 3 الشركات انا عرفتهم بان راهم تيجيبوا اجانب وراهم زعما ils ont l'intérêt باش يجيبوا دي travailleurs étrangers. دونك هادو راه عندهم لي زوتوريزاسيون. دونك ها وحده. دونك جوج هما كاينين شركات اخرين مثلا ميسيون مونديال اللي كانت هذه يعني في العالم بالنسبه لواحد 6 شركات اخرين. كاينه ليفيو، ريفيني كيبيك، جي اف تي كندا، جوب إليكو، دونك فويدور اي انسو دو سويت. يعني تيذكروا لك شي وحدين ما تيذكروش شي كاملين، مي او موا غادي نستعمل انا غير هادشي المذكور ونمشي نقلب فيه. مثلا اتولي ديزيناج ميغاتيك، سي جي سي اس اس دو لا كابيتال ناسيونال، كوفومو، يعني كاع الشركات نقلب فيهم. الا كان عندي لانتيغي وعندي العزيمه باش نقلب غادي ندخل وحده بوحده ونشوف مثلا شنو تيديروا. ولا كان في الدومين ديالي غادي نصايب سي في فورما كنديان بروفيسيونيل، تكون هذيك فهمتي يعني غادي تكون وفي واحد لا روتوش بروفيسيونيل لي موكلي المسائل يوتيليزي باش نصيفطهم. الا مشيت مثلا خديت غير كاكزامبل مثلا لا كولومبي ولا كيفاش نقول لكم ولا لا تونيزي فيكو هي قريبه. دونك ناخذ مثلا شحال ناخذ فارمالا مثلا ولا شونتي دافي بحال ماشي مشكل. دونك الا خديت وحده فيهم غادي نمشي غادي نكليكي غادي ندير شونتي بحال هكذا قاعد على السيت انترنت غنكليكي عليه. فوالا ندخل نشوف نقرا على الشركه شنو تدير مثلا.
ابخي غادي نمشي مثلا اون با، توجور اون با راه تكون لا سيكسيون كارير. كارير هي هادي، غادي نشوف لي زوفر دومبلوا لي سون ديسپونيبل. دونك كيما تيبان لكم هنايا فوالا كاين دي استيماتور كونسيي سونتي سيكوريتي، كاين مثلا des électriciens, des soudeurs, des infirmiers. Donc عندهم quand même des peintres, des plombiers. Donc عندهم بزاف تاع الوظائف اللي باغيين يعمروها. دونك vu que هاد الشركة déjà il a participé في هاد les événements ديال le recrutement international، donc عندهم هاديك لا فيلوزوفي باش يجيبوا الناس de l'étranger. Donc déjà c'est un point positif ليك نتايا اللي تتقلب على خدمه. دونك ماشي غاتكونتاكتي شركه اللي ديجا ما عارفاش هي كاع سي كوا ان ترافايور اترونجي. دونك هذه هي الفكره اللي بغيت نوصل لكم الدراري. قلب كما بالك مثلا دابا الشركات تدير مثلا لي شونتيي لا كونستركسيون كلشي، مي باغيين دي زافيرمي، باغيين مثلا دي سودور، باغيين دي ريكروتور في ressources humaines. يعني سي بوليفالون. مثلا انفيرميي ولا انفيرميير، غادي كليكي غادي نشوف مثلا لي زيكزيجونس و لي طاج ديال لو بوست. هادشي غادي نتباز عليه مثلا، وغادي نمشي نابليكيه مثلا في السيفي تاعي، وغادي نصيفطيه بوستيلي ماتنون كوم دابيتود. بوستيلي ماتنون غندير السيفي تاعي عن طريق الفورما الكنديه وغادي نصيفطو ونتوكل على الله. ولا بدا واحد ولا جوج ما يجاوبوكم ان شاء الله. فوالا دونك هذه هي الفكره، جيسبر تكون وصلت. دونك كاين راه بزاف. خذوا دابا مثلا دوزو عليهم وحده بواحد، يعني وحده بواحد، وحلوا السيت ويب انترنت. ما نحلهمش كاملين دابا انايا كاملين ما ندخلش ليهم، انا وريتكم كمثال. دونك دخلت هذه هما لي زوفر دومبلوا اللي كاينين. فوالا دونك تقريبا لي دونك تقريبا هذه الفكره بغيت نوصل لكم. دونك حاولوا تشوفوا الشركات اللي كانوا هنايا ودخلوا ليهم. تتمنى لكم حظ موفق صراحة، لأن ما سهلاش باش تقلب على عقد عمل، صعيبة، ولكن حاولوا تكونوا باسيون وحاولوا تلعبوا على السي في تاعكم بطريقة بروفيسيونيل، وان شاء الله يكون خير. وما تحاولوش لما تقنطوا من رحمة الله سبحانه وتعالى. ديما صبروا وديما قلبوا على لي بون فاسون pour chercher un contrat de travail. يعني ما يمكنش تقلب عليها facilement de l'extérieur du Canada. Et pour, même au Canada à l'intérieur, c'est pas mal aussi difficile. Donc, il est que à l'extérieur, تكون plus de demandes, plus de concurrence. Donc, كونوا واقعيين مع ريوسكم، نقولوا راه كاينه لا كونكورونس، نقولوا فوالا بزاف لي كونترانت اللي كاينين بانك راك على الاكستيريور، بان ما عندكش لي بابيي و بليس لا كونكورونس. دونك الا عيطوا ليك بور دوز ان انترفيو راك ديجا راك تي شونسو. حضروا راسكم غير من لي كونطرا مزورين، يعني نصابه هذاكشي ديال لينكدين وانديد وداكشي تقريبا راه في النص بزاف. دونك ردوا البال، راه الدراري بزاف تي كونتاكتيوني في انستغرام تيوصيفطوا لي لي كونطرا طرافاي مزورين، راه تنرد عليهم. دونك ردوا البال لان توصلوا بزاف ديال لي كونطرا مغشوشين. قلبوا دائما، اول نصيحه نعطيكم قلبوا على داك اللي دوا معكم، هو اللي تقلبوا عليه واش خدام في ديك الشركه، واش عنده ان كونت لينكدين. تدير التحري واحد لونكيت على داك السيد اللي معاك اون كونتاكت، ماشي شركه تهضر معاك حتى في الواتساب. انا نعرف شركه بروفيسيونيل يصيفط لك كوريال ايميل بروفيسيونيل، ما يقولش صيفط لي 2000 دولار باش نحل لك الدوسي. يعني باش تعرفوا سو سون دي تكنيك اللي خصكم تعرفوهم على لافونس باش دير واحد لو فيلتر. هذا مزيان، هاد الشركه معقوله، هذا نصاب كثير تياخذوا الفلوس تيهربوا بهم، ما تصور حتى شي حاجه. دونك ردوا البال مزيان من الصابه. دونك كيما قلت لكم ديروا جوست تحريات، واحد بتيت انكيت على داك السيد اللي تيهضر معكم، واش خدام معاهم ما خدامش معاهم. تقدر كاع الا بغيتي تمشي بعيد صيفط للشركه الكوريال وتقول لهم هاد السيد واش خدام معكم، راه صيفط ليا، راه تنهضر معاه، يعني غير باش تاكد. دونك جيسبر تكون الفكره وصلت. نتمنى لكم حظ موفق كاملين ان شاء الله. مرحبا بكم في الانستغرام، راه تندير الحياه اليوميه في كندا، تندير بزاف المعلومات اللي صغار، نحاول بارطاجي بزاف المعلومات لي ستوري دونك مع الدراري. دونك مرحبا بكم في انستغرام اللي هو طريق نجاح كندا، طريق.نجاح.كندا. لا خصكم اي حاجه كتبوا لي في كومونتير غادي نجاوبكم ان شاء الله. الى فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامه.